السلام عليكم. الاخوان، اكثر المشاكل كيعانيو منهم الناس في الطوموبيلات، اللي عنده الفورد فيستا ولا التيبي كيعاني من واحد المشكل نوريه لكم دابا، هو ديال ال tirage في بعض الاحيان، خصوصا الطوموبيلات اللي كيدوروا في المدينه. المشكل اللي كيعانيو منه الاخوان هو ديال ال tirage، الطوموبيل ما كتيريش، الطوموبيل فاشله، انت كتكسيري الطوموبيل ما عطيكش داكشي اللي باغي. وهادو اكثر المشاكل اللي كاينين في الطوموبيلات حاليا. اللي كياخذ طوموبيل فيها هاد المشكل، خصوصا الطوموبيلات اللي كيدوروا في المدينه، كيسيركيليو بزاف في المدينه، ما كيديروش طريق طويله. شوفوا معايا واحد الحالة غريبة غنوريها لكم في الفيديو. هذه فورد فيستا ما كتجريش، ما كتيريش، وملي كتكسيري ليها الموتور كيتزير وكيبدا يرقرق، بحال قلتي l'injecteur ات فيهم مشكل، بحال قلتي les injecteurs فيهم شي واحد ما خدامش مزيان. انتم لاحظوا معايا هنا، هادو مسرحين مزيان، اللي شاكين فيهم حنا مسرحين مزيان. هذا ديب ما يطيحش لك على بالك نهائي، انت كلشي نقي، كلشي نقي، ال circuit ديال البرد كامل نقي، la pub ديال l'EGR نقيه. هادو هما اكثر مشاكل كيطيح فيهم الانسان. catalyseur تا هو هذا حليناه نقي، كدير première deuxième فاشلة الطوموبيل، ما كت والو، ما كتيريش. كدير سكانير شنو كيطلع لك؟ كيطلع لك l'EGR، كيطلع لك هذا، كيطلع لك هذا اللي فيه مشكل. فاش كدير l'appareil كيطلع لك هذا، وفاش كيطلع لك هذا كتحلو تا هو كتلقاه نقي. يعني انت غادي تجنن عقلك غيحماق. وشنو غنديرو في هاد الحالة؟ تبعوا معايا حتى الاخر، انا غادي نوريكم شنو غديروا. والمشكل الاخوان ماشي في هادشي، المشكل هي فاش الطوموبيل كتسارع عند بزاف ديال المعلميه وكيبقى فيها نفس المشكل. راه ماشي المشكل في الادوات، خصك l'appareil ولا خصك المشكل، خصك تكون انت كتتبع مع الحالة، فهمتيني؟ كاين اللي في هاد الحالة شنو غادي يدير؟ غيبقى غيبدل. انت في فلتر البرد مزيان، انت لاحظ فلتر البرد ما فيش مشكل نقي، فلتر الغازوال نبدلها ما كاينش، كلشي مزيان، وكيطلع l'EGR بلي فيه مشكل. l'EGR حليناه نقي ما فيه حتى شي مشكل. يعني شنو كاين الاخوان؟ هانتوما لاحظوا معايا، احنا غنديرو l'appareil لداخل العمق ديال الموتور وغادي تعرفوا شنو كاين. هادي l'appareil، هادي اللي نصحت بها ان الناس يخدموا بها اللي ما كيوصلوش لشي مشاكل، خصوصا la fuite، فاش كيكون fuite ديال الزيت او لا شي ما وسط المحرك لداخل، يستعنوا بهاد l'appareil هادي راه خدامه مزيان. هانتوما لاحظوا معايا الاخوان، لاحظوا هانتوما شوفوا هنا دابا هاد العين غنخشيها في l'admission، يعني في l'admission جهة الصوبابات لداخل. شوفوا شنو غنديروا، هانتوما لاحظوا معايا، هانتوما قرب هنا زيد، شوفوا العيون ديال الصوبابات مخنوقين مسدودين. هادي راه واخا تبدل اللي بدلتيه، هادي اللي بغيتي تحيد المشكل خصك تحيد la culasse. هادي اللي بغيتي تصاوب هادشي بغيتي تتبع معاه تبقى تبدل خصك تبدل la culasse. هادشي المشكل هذا يتسرح من هنا. هانتوما لاحظوا معايا هاد l'admission جا اللور، يعني ما كاينش فين غتخشي راسك في هاد العمق هنا وغتخدم. هانت خصك تخشي هاد الكاميرا هنا في l'admission وغادي تشوف. هانتوما العيون مخنوقين، انت مسدودين كاملين. هانت شوف هادي ما كدوش، يعني ملي غيدوز هاد l'air، هاد الاكسجين ملي غيدخل، منين ما عمر الطوموبيل غتكسيري ولا غادا تيري ولا غادا هذا المشكل. شنو اللي كيدير المشكل؟ المشكل شنو كيدير؟ انا نشرح لكم المشكل الاخوان. كدير الطوموبيل الا كانت كدور في المدينة هذه اولا، ونوعية الزيت ديال المحرك. الزيت ديال المحرك شنو الزيت كنديرو؟ الا كان الموتور خصنا نديرو ليه 540، خصنا نديرو ليه 540. كاين اللي الموتور باقي جديد وكينوض يدير ليه 1040 ما خداماش ليه وانت كدور في المدينة، خصك الا كنتي غدير 1040 تضرب طريق طويلة. الطوموبيل ما ضارباش في ال kilométrage بزاف، يلا ضاربه 80,000، غدير ليه discount، راه كلشي هادشي غيتسد، كلشي هاد la pipe هادو غيتسدو. والطوموبيله كدور في المدينه، خصك طريق طويله، خص ضروري طريق طويله، خصوصا الطوموبيلات فيهم catalyseur نجير وتخربيق، خصها طريق طويلة ضروري. ها انتم هادشي راه مسرحين وهادشي معلمين، هادشي مسرح déjà كما كلشي نقي. المشكل باقي هو هو، المشكل كاين في العمق، يعني ضروري نتبع مع الحالة شوية بشوية حتى نوصل لها. راه ماشي غنبقى غنبدل نحل صافي، راه كاينه غير هادي، كاينه غير هاد la pipe بحال نسرحها، ولا كاين غير l'ogier نحلو نبدلو، ولا كاين غير فلتر، ولا كاين غير ال douille، راه كاين بزاف ديال المشاكل. ولكن ضروري فاش نحل مرة واحدة ونتبع مع المشكل حتى نوصل. حليت la pipe نقلب لداخل ندير شي حاجه، المهم نحاول حيت خدمتك هادي، فهمتيني. دابا الا حلينا هاد البلاصة هادي، هاد الموتور هذا حليناه مثلا 5 المرات، شحال غيتقام على صاحب الطوموبيل؟ كل معلم غيحل عنده مرة وما غيلقاش مشكل، شحال غيتقام التكلفه؟ بشحال تقام؟ تقام غالية يعني. لهذا خصنا نتكايسو على الزبون، فهمتيني. جا على مشكل نحل، نقلب المشكل في كاين. وهاد الخدمة هذه الاخوان انا ما كتبغيش الزربه، فهمتيني. الا كنتي زربان ما تخدمش، كتبغي تثبت تخدم بالخاطر شوية بشويه. دابا الاخوان المشكل ورينا لكم في كاين، المشكل كاين هنا في l'admission، مخنوق، العيون ديال الصوبابات مخنوقين، ياك؟ هذا هو المشكل. السبب ديالو قلنا هو الزيت، الزيت ما مزيانش، والدوران في المدينه، الطوموبيل ما كتفوتش 60، كترولي غير في المدينه، ما كيديرش طريق طويل. دابا الحل شنو هو؟ دابا كيفاش غادي نقيو هاد العيون هادو اللي مضرقين جو هنا؟ المهم بالنسبة لي انا غنحيد ال culasse، ضروري غنحيد ال culasse، نخوي ال culasse كامل. هاد العيون هادو نسرحهم مزيان، يتنقاو على برا، ما يتنقاوش لداخل. كاين شي واحد اش غيقول لك؟ يتنقاو في بلايصه تما يتنقاو. شي ميكانيك دابا يقول لك لا تنقية ما تما. هي يا اخي الزبل غيطيح لك لداخل، داك الزبل غيطيح لك واحد الكمية لداخل، تقدر تطيح فوق من بيستون، انت غتحيد l'injecteur ات، غتضرب بالبرد، غتسيفلي. ولكن الا بقات، تيق بيا، الا بقى شي شوية تما وديماريتي، يا غيعواجو الصوبابات يا غتعواج البياله، وهنا غتولي في مشكل كبير. المشكل ما جاش في الطوموبيل درتيه انت، يعني هنا غيولوا عندك جوج مشاكل، غتولي خصك تصاوب المشكل اللي جات فيه الطوموبيل والمشكل اللي درتيه انت. ال culasse اخي ساهل باش يتحيد، ما فيهش شي صعوبات. هاد ال culasse ديال TP ولا ديال فورد فيستا ساهل باش يتحيد، غير انت ما تكونش معكاز، دغيا تحيدو ودغيا تنقية على برا ودير خدمة مزيانه وتكون هاني في دماغك. ما كاينش لا نقي تما يطيح لي الوسخ فوق من الصوبابات، يولي شي soupape يبردي عاوتاني، غيولي خصك تحيد ال culasse وتروديه، فهمتيني. يعني ضروري ندير خدمة اللي هي راه واخا ال culasse غتحيدو راه ماشي شي حاجه، ال culasse تحيد ال culasse تحافظ على ال joint، ال joint راه يرجع، ال joint ديالو راه يرجع، فيها joint حديد، joint ديال الحديد راه يرجع. حيدو، حيد الصوبابات، نقي البليصه، رجع داكشي، خدمة مزيانه، وحتى امور الطوموبيل غيمشي هاني وانت غتكون هاني. شي الخدمة اللي درتيها مزيانه راه عادي تطلب الثمن، ولكن الا ما درتيش خدمة مزيانه غتبقى نفس الخدمة ترجع لك، اولا داك السيد اللي كيتيق فيك وكيجيب لك الطوموبيل ديالو غادي تخسرو بحال هكا، فهمتيني. يعني داك العكز ديالك، اولا كتشوف مثلا وقفوا عندك 3 الطوموبيلات ولا 4، كتبريسا، ما كتبقاش خدام بالعقل، يعني خصك هذه غير تسربه كتخرجها وتدخل وحدين اخرين، هذه كتمشي بالمشكل ديالها ما تعالش، والاخرين ممكن يوقع لهم بحال هكاك. انا راه ماشي كنتقد la mécanique ولا كنتقد الناس اللي كيخدموا la mécanique، ولا حتى انا راه باقي شي حوايج ما عارفهمش وكنسول عليهم الناس، فهمتيني. والناس حتى هما كيوروني، حتى هما ما عارفين شي حوايج وكيسولوا الناس. الخدمة ما محدوداش، فهمتيني. هاد الحرفة ديال la mécanique ما محدوداش. انا كنوريك مشكل ممكن طيح فيه، كنقول لك ها الحل ديالو، وإلا كنتي غادي دير هنا دير هنا راه اسهل. وكنهضر بحكم التجربة دزت منها انا ودازو منها ناس اخرين. وبارطاجيو الاخوان هاد الفيديوهات راه فيهم منفعه للناس، ما عنديش مشكل تطلع القناة ولا ما تطلعش، المهم معلومات كيستافدوا منهم الناس، يبقاو صدقه جاريه. وتحياتي للجميع.